السلام عليكم بنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير ملاح وبصحه جيدة ان شاء الله. توحشتكم بالبزاف، وكما راكم تشوفوا مع هاد السخانه راني مريضه ب la grippe ومغلوقه ما نحكي لكمش. Mais bon، اليوم malgré كنت مريضه قدرت هكذا درت ال courage وخرجت. يعني انا اليوم خدمت الصباح ومور الخدمة سوا سوا رحت نخدم في البيار، رحت من البيار حتى لشراقه على جال ميمتي العزيزة عجوزتي. يعني ما ديت لها والو في واسمو في عيد جاز عيد الام وعيد المراة، يعني ما خديت لها والو. حبيت ندير لها هكذا حاجة حابتها هي، نعرفها بلي تحب الماعن وتحب هاد العفايس، alors خديت لها حاجة مليحة. يعني طولت باش جبت لها، بصح راني جبت لها حاجة ان شاء الله تعجبها، يعني انا عجبتني. Voilà، هذا service تاع كما راكم تشوفوا في الباطه تاعو، يعني ما شاء الله كبير. كاين problème هاد الباطه، البايط هادوما شغل غالب، قال لي ما نقدرش نبدلها قديمة، mais ما واش عليه normal. انا هنا زدت لها غير هاد les papillons هادوما و voilà. نفتح لكم تشوفوه من الداخل. هذا le prix تاعو 600 الف البنات، بصح ها هو كما راكم تشوفوا. ان شاء الله برك يعجبها. هذا ما كان، هاوليك le service complet. Voilà، شوفوا برك الكيسان تاعو كيش جايين فيرساتشي كما راكم تشوفوا، وفيه هنا هاد البنبونات هادوما. هاوليك الكاس هذا الكبير، كاين هنايا ستة كبار هامليك، وكاين هادوما الصغار. Voilà، هامليك ناجل صغير، شوفوا par rapport الكبير هاوليك هادو كبار وهذا صغار، يعني ستة تاني صغار هاوليك. يجي معاه bien sûr البصل الكبار ستة، ويجي ايضا يعني بصل صغار هاوليك هادو ما فتحتهمش، هاوليك صغيورين. Voilà، هاوليك تاني يجي هذا تاع normalement تاع الحليب، والله بزاف بزاف شاب هاوليك، يعني حاجة شابه. Voilà، هاوليك وتجي هذه سكريه، هذه هي السكريه. Voilà، شوفوا كيش تجي بزاف شباب. هذا شريتو من داخل ال marché تاع شراقه البنات باش ما نتلفها لكم، شغل بعيد اللي تحب تشري هاو جاي داخل ال marché تاع شراقه. Voilà، هاي ليك هادي تاني تاع القهوة. Généralement القهوة يعني نسربيو شوية، ما نسربيوش بزاف، الحليب اللي يكون بزاف. Voilà، هاي ليك تاع القهوة normalement تجي هكذا. هاي ليك، وكاين يجي معاه تاني هذا، هادو تاع papier mouchoir. Voilà، هاي ليك تاع papier mouchoir، هاي ليك بلاصتها. ويجي مع هاد العفسة اللي عجبتني بالبزاف تاع المغارف، من تحطي المغارف يعني بلا ما تحطي فنجان ديري فيه مغارف ولا هادي، يعني عفسه ولا غير شوية عجبتني. شغل سله تحطي فيها المغارف، ديري فيها شوية ما وتحطي فيها المغارف، تجي بزاف بزاف شابه. هذا هو ال service البنات اللي درتوه، ان شاء الله برك يعجبها. هذا ما كان، واعطوني رايكم وقولوا لي ولا يعني عندكم معلومة على les prix وكاع، ماذا بكم تقولوا لي في les commentaires، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، و bye bye.